الآن أدعو الطالب محمد أبو بكر فضل لإلقاء كلمة العربية، فليتفضل إلى المنصة. محمد أبو بكر فضل. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يا إخواني، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم، فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. يا زملائي، إن العلم له شرف عظيم، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه ركن متين يقوم عليه الصرح الإسلامي، إنه غذاء للعقل والنفس، إنه ينبر القلوب ويهدي إلى الرشاد ويرشد إلى سواء السبيل، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا إخواني، إن العلم هو الذي يمنع الإنسان عن الغرائب والضلالة، يمنعه عن الشرك والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الظلم والطغيان، يمنعه عن الحيوانية. يا أحبائي، إنه يدعو إلى الشرافة والكرامة، يدعو إلى الحب واللطف، يدعو إلى تهذيب العقول وتصفيف النفوس، إنه يدعو إلى ماثل الفعال وفاقدها، إنه يدعو إلى فعال المجد والكرم، إنه بحر زخار لا يشبع صاحبه ولا يروي ظمأه، منهومان لا يشبعان، منهوم المال ومنهوم العلم، لا يحصل عليه إلا من احتمل المشاق وتحمل المصائب، لا يدركه إلا من صفى نفسه وزكاها لأنه نور إلهي. كما أشار إليه الإمام الشافعي: شكوت إلى بكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي، لا يدركه إلا من صفى نفسه وزكاها لأنه نور إلهي. إنه لا يطلب بالإيمان الفارغة والأحلام الكاذبة. لو كان العلم يدرك بالمنى لما كان بالبرية جاهل. يا أصدقائي، إنه حاجة لكل عصر ومصر، أهميته تتضح واضحا جليا، لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل الوحي الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم، فيقول: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. هل يستوي الذين لا يعلمون والذين أوتوا العلم درجات وما علينا